عليكم ورحمة الله وبركاته. أثيوبيا تدعو المجتمع الدولي لإجبار تيجراي على عدم شن حملات جديدة. طيب، عايز أقول لكم لماذا دعت أثيوبيا المجتمع الدولي، لأن عندنا أخبار حصرية. حصل أسرى بالآلاف. أمس الجمعة حصل آلاف الأسرى من الجيش الفيدرالي الأثيوبي. هنشوف فيديو الآن للأسرى، وهم آلاف الأسرى من الجيش الفيدرالي الأثيوبي. هذا هو الفيديو أمامنا. احنا شايفين اهو الأسرى. أسرى هؤلاء دول أسرى من الجيش الأثيوبي، وفيديو أول مرة يتعرض في القنوات، فيديو حصري لقناة 7 نيوز ايجيبت. هذا هو أسرى الجيش الفيدرالي الأثيوبي. ردت جبهة تحرير. طيب نشوف الأول تقرير عن أثيوبيا تدعو المجتمع الدولي لإجبار تيجراي على عدم شن حملات جديدة. نشوف تقرير ونرجع نشوف رد جبهة تحرير تيجراي على هذا التقرير قالت ايه. أثيوبيا تدعو المجتمع الدولي لإجبار تيجراي على شن حملات جديدة. دعت أثيوبيا اليوم المجتمع الدولي لإجبار جبهة تحرير تيجراي على التوقف عن شن هجمات جديدة في البلاد. جاء ذلك وفق تصريحات لنائب رئيس الوزراء الأثيوبي ووزير الخارجية خلال محادثات افتراضية مع وزير الشؤون الخارجية الكندي مارك جارينو، بحسب ما نقلته وكالة الأنباء الرسمية. فيما قال جارينو أن بلاده تتوقع تحسنا سريعا في تدفق الدعم الإنساني في إقليم تيجراي الشمالي. شدد المسؤول الأثيوبي على أن قرار أديس أبابا بوقف إطلاق النار من جانب واحد في الإقليم يهدف إلى معالجة المخاوف الإنسانية في المنطقة، واعتبر أن جبهة تحرير تيجراي أهدرت فرصة السلام في ظل وقف إطلاق النار أحادي الجانب، واختارت إغلاق الممرات الإنسانية وشن هجمات جديدة في ولايتي عفار وأمهرة. وقال ديميكي أن بلاده قلقة لفشل المجتمع الدولي في الاعتراف بمجهودها في تهيئة بيئة مواتية للدعم الإنساني والسلام والاستقرار في تيجراي. ولفت إلى أن أديس أبابا تتوقع من كندا والمجتمع الدولي الضغط على الجبهة لإجبارها على وقف عملياتها الإرهابية واحترام وقف إطلاق النار وعدم عرقلة جهود الدعم الإنساني في الإقليم. واعتبر أن الهجمات التي تشنها جبهة تحرير تيجراي أثرت على حياة ما يزيد عن 200 ألف نازح من ولايتي عفار وأمهرة، وهو ما يجب أن يكون مصدرا للقلق على حد قول المسؤول الأثيوبي. وفي وقت سابق اليوم أعلنت منظمة الأمم المتحدة للطفولة اليونيسيف أن ما يربو على 100 ألف طفل في منطقة تيجراي قد يعانون من سوء التغذية الحاد بصورة تهدد حياتهم في الأشهر المقبلة. وأمس الخميس دعا الجيش الأثيوبي للتعبئة العامة بعدم احتدام القتال في إقليم أمهرة، فيما خرجت مسيرات تدعو الناس للتسجيل في صفوف المقاتلين. وذكر مسؤول من إقليم أمهرة الأثيوبي لBBC اليوم أن قوات من الإقليم انخرطت مع قوات فيدرالية في أعمال قتالية ضد متمردي تيجراي على 3 جبهات. وكان سكان البلدات الأثيوبية نظموا يوم الاثنين الماضي في إقليم أمهرة شمال غرب أوروميا جنوب شرق مسيرات حاشدة تعبيرا عن دعمهم قوات الجيش المحلي في حماية سيادة البلاد. ومن شأن الدعوة إلى التعبئة الشعبية ضد مقاتلي جبهة تحرير تيجراي الذين قال جيش أمهرة أنهم يهاجمون الإقليم الآن، إلى توسيع نطاق دائرة الحرب المستمرة منذ 18 شهر وعدم الاستقرار في الدولة الواقعة في القرن الأفريقي حسب ما ذكرت رويترز. والأورومو هي أكبر عرقية في أثيوبيا، حيث تمثل ما نسبته 34% من السكان، والبالغ عددهم في الأصل 108 ملايين نسمة. يليها الأمهرة بنسبة 27%،
فيما بعد تجراي في المركز الثالث عرقية بنسبة 7%. ورئيس الوزراء أبي أحمد هو أول رئيس وزراء من عرقية أوروميا. وبدأت أثيوبيا حربا في إقليم تجراي في نوفمبر تشرين الثاني العام الماضي، وأكدت وقتها أنها ترد على هجمات قامت بها جبهة تحرير تجراي ضد الجيش الأثيوبي، متعهدة بأنها لن تأخذ وقتا طويلا، إلا أن تبعات هذه الحرب ما زالت ممتدة، وقتل الآلاف وأكبر نحو مليون شخص على ترك ديارهم في تجراي بعد اندلاع الصراع بين الجبهة والجيش. ودخلت قوات من إقليم أمهار المجاور وإريتريا الحرب لدعم الحكومة، ونجحت أديس أبابا في طرد الجبهة من أغلب المناطق وعلى رأسها عاصمة الإقليم. كان معكم قناة 7 نيوز ايجيبت للأخبار. التعليق على اثيوبيا تدعو المجتمع الدولي. اول تعليق مني على هذا الخبر، عندما ذهبت مصر بموضوع سد النهضة الى مجلس الامن، اثيوبيا قالت لا، الاتحاد داخل الاسرة الافريقية وداخل الاتحاد الافريقي ما ينفعش نزعج المجتمع الدولي بمشكلة داخل افريقيا. طيب دي المشكلة دي داخل اثيوبيا، ألم يكن الاتحاد الأفريقي قادر على حل مشكلة إثيوبيا وتجراي؟ هذا هو السؤال. ألم يكن الاتحاد الأفريقي قادر على حل مشكلة إثيوبيا، الجيش الفيدرالي الإثيوبي وتجراي داخل إثيوبيا؟ طب ما تروحوا للاتحاد الأفريقي ده يحل كندا والجزائر والمجتمع الدولي وتقولوا الحقونا تجراي. تجراي أخذت أسرى يعني بالآلاف، وشوفنا التقرير كمان. عايز أقول لكم في الفيديو ده الحصري كمان فيه رد من المتحدث الرسمي لجبهة تحرير تجراي قياتشو رضا. نسمع دلوقتي الرد الرسمي من جبهة تحرير تجراي قياتشو رضا. هاو الفيديو اهو، شوفوا قياتشو رضا المتحدث الرسمي لجبهة تحرير تجراي بيقول ايه. سمعنا قيادة رضا بيقول ان اللي سنلاحق الأمهرة وأريتريا داخل أماكنهم، كل من فعل جريمة ضد تجراي سنلاحقه. هذا هو رد على الجيش الأثيوبي اللي بيقول الحقونا تجراي، وقفوا الهجمات وقفوا الضرب وقفوا كل حاجة. هذا هو الرد الرسمي من جبهة تحرير تجراي، ترفض وتقول سنلاحق كل من أساء إلى تجراي داخل إثيوبيا، داخل الأمهرة وداخل إريتريا. إذن هذا هو الرد الرسمي لجبهة تحرير تجراي. وشفنا في الفيديو عدد الأسرى اللي كان يوم الجمعة أمس 30 يوليو 2021، دول أسرى جدد بالآلاف. هذا هو الجيش الأثيوبي تجراي مرمغة أنفه في التراب. وبني شنقول كمان هنقول لكم أخبار عليها في الفيديوهات القادمة. اشتركوا في قناة 7 نيوز ايجيبت حتى يصلكم كل جديد في حينه. ولكم تحياتي محدثكم ظريف الأديب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.